مرحبا حبايبي الغالين. اليوم طبقنا هو او المخلل او التخزين مالنا راح يكون الطرشي العراقي. طرشي سهل بسيط للمغتربين بالعراق، طبعا متواجد بكل مكان، بس بالمغتربين شوية صعب عليهم، فالفيديو راح يفيدهم. هنا عندي اني خيار هذا ناعم موجود بكل مكان، اذا ماكو تقدرون تستبدلون الخيار العادي. هذا اني كبسته بمي وملح فقط، خلال يومين خلاص صار هذا الشكل اللي انا اريده. اليوم راح اخليه ويا الطرشي اللي عندنا. زين، وعندنا هنا من البهارات، عندنا هذه سووها الطرشي يعني روعة. هنا عندي ثوم عجة، هذا الثوم عجة اخذه يابس من العطار، عطار يكون عراقي، تركي اني هنا ما لقيت، بس من المحلات العراقية عندهم الثوم العجة، ثوم عجة اذا قلت له صح. انقعه بمي حار، ترجع بنفس ما هو وكلش لينة وكلش يعني ترجع كما هي. زين، مي حار بس ما تطولها، 10 دقائق راح تصير ناعسة عندكم. زين، وعندي هنا عندي فلفل اخضر حلو، عندي جزر، عندي خيار هذا همينه مكبوس يوم اللي كبسته همينه اذا تتذكرون بالفيديوهات اللي موجودة بالقناة. زين، وراح تكون عندنا طبعا التتبيلة، وهي اهم شيء التتبيلة هي اللي مال الطرشي العراقي، والطعم كله يصير هو بالمي اللي راح نسويه. هنا عندي خل التفاح، نص قلاص من خل التفاح، أنا أخذت نص قلاص حسب الكمية اللي راح تسووها. هنا عندي قلاص كامل من خل العنب، إذا ما أكو خل العنب عادي تقدرون تستخدمون بس خل التفاح أو خل الأبيض اللي متواجد يمكم. هذا خل العنب اللي موجودين بتركيا، هذا موجود خل العنب وين ما تروحون، أكو الأصفر وأكو الأحمر. وهذا خل التفاح، أنا هواية أستعمل من هذا الخل. وهنا عندي طبعا عندي فصوص من الثوم، لازم نحتاج لها فصوص من الثوم. عندنا الكركم، راح ناخذ من الكركم، راح ناخذ من الكمون، وراح ناخذ شوية براس المعلقة من الصبغة، الصبغة اللوزينة الصفرة. وطبعا عندنا الملح الخشن، الملح الخشن لازم يكون بكل الكبسات اللي تكبسوها. ليش؟ لانه يطول اكثر، اللي ما بي يود يعني الملح البحري. وهنا مثل ما قلت لكم هذا الكركم وهذا الكمون عندنا، والصبغة والملح، يعني بهاراتها كلش سهلة وبسيطة. شوفوا براس المعلقة أنا ماخذة صبغة يعني كلش هذه. واللي عنده اكو يمه مي طرشي يقدر يخلي مي طرشي عادي، ماكو اي مشكلة اذا خليته مي طرشي. وهذا الملح البحري مثل ما قلت لكم عليه، شوفوا خشن هذا يكون، وهذا ما يخرب الكبسة نهائي. هسه راح نبدأ طريقة العمل. أول ما راح نبدأ نسوي المي الطرشي. زين، راح أضيف الكركم وأضيف الصبغة ونضيف الكمون والملح، وهاي صارت. الثوم يبقى والملح راح نضيفه، ونجيب مية ونذوب الملح حتى يذوب كله عندنا. وبعدها نخلي عندكم شيشة، عندكم برطمان، وخلينا الخل، راح نضيف الخل ويا هاي الخلطة مالنا. برطمان نظيف، سطلة نظيفة انه انتو متعودين تكبسون بيها، زين تكون نظيفة. هنا عندي تقريبا نص لترة اقل حسب المية اللي انتو، انا خليتها نص لترة او اقل من النص لترة، لانه على حسب الكمية. انا كميتي كلش قليلة، قلت لكم قبل فترة انا سويت، فحبيت انه انزل لكم اياها، اعرف الهواية من
متابعين مغتربين خارج العراق ماكو الطرشي يمهم، بس حابة انه اوصلها بهاي الطريقة، وهاي الطرشي الموصلية الاصلية. يعني راح اذوب الملح اهم شي يذوب عندي، وهاي راح نخليه بصفحة ونكمل طريقة مال الخيار والكبس مالنا. عندي هاي برطمان مثل ما قلت لكم تكون نظيفة، سطلة نظيفة، وتصفطون. مثلا اني هسه صفطت الثوم عجة، بعدها تخلون خيار، بعدها تخلون فلفل، بعدها تخلون الجزر، اذا عندكم لهانة، اذا عندكم قرنابيط. يعني هسه ما موسمه، بس يعني اذا عندكم عادي تخلون وياها، يعني اي شي تريدون. اكو ناس يخلون الطماطة الخضراء، اللي موجود عندكم تقدرون تخلون وياها اي نكهة تحبوها بالطرشي تخلوها. وراح اخليه بهذا الشكل، والثوم اقطعه حتى شنو النكهة والطعم تصير كلها موجودة. نقطع الثوم عندنا ونخلي نجيب الباقي كلها نخليها طبقة على طبقة. وهسه بعد ما خلينا الكمية اللي عندي، بقى عندي خيار لانه اني البرطمان يعني صغير مالتي. فهسه راح اجي اضيف المي الطرشي اللي احنا سويناه، راح اضيفه كله. هنا ضفته كله. طبعا ما اقول لكم مش قد طيبة الطرشي هاي، يعني مثلا انتوا عتاكلون من الموصل، طرشي الموصل الاصلية، جربوها وطريقتها كل سهلة. طبعا راح نخليها احنا لمدة 10 ايام او 6 ايام. انتي تفتحيها تشوفيها طعمة نكهتها ملحة زين، وبعدين ترجعين سدي. اذا صارت عادي، اذا بعدها طعمها او ملح يحتاج لها ضيفي لها، لانه عما تستوي تختلف. فراح اخليها بهذا الشكل واخلي طبق جواها، لانه راح تفور عندكم، فراح تنطش اذا من القطغ يطلع، لانه راح تفور هي. راح اخليها وتستوي تقريبا من 6 ايام الى 10 ايام. راح اخليها تستوي وتكمل، وراح نرجع نقدم لكم اياها وتشوفوها وتشوفون الطرشي. حتى تقدرون تخلون بيها برتقال، رارنج، اللي تحبوه تضيفون بداخل هذا الكبس، انتو اللي تشتهوا تضيفوه وياها. هسه راح نخليها تنكبس، ومن تنكبس هاي هنا بعد ما كملت الطرشي عندنا. وشوفوا الشكل مالها والمنظر اللي يخبل، وما اقول لكم الطعم كلش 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 طيب. جربوها ما راح تندمون. طبعا ما طولت، تقريبا 6 ايام وكملت عندي، وهذا شكلها. يعني ما تختلف، حتى تريدون تخلون وياها كرافس او البقدونس حتى هيك تنطيها لون. انتو بعد قلت لكم اللي تريدون يعني تكبسون وياها. وان شاء الله حبيتوا الفيديو وحبيتوا طريقة عمل الطرشي الموصلية الاصلية، اللي اكثر المغتربين يحبون الطرشي. وهاي اليوم انا قدمت لكم اياها، وصحتين وعافية ان شاء الله على الجميع. لا تنسون اللايك، وانا احبكم هواية. مع السلامة.